bonjour ابني، ناطرتك. يلا هجوم. صباح الخير. كيفك اليوم، منيح؟ منيحة، مبسوطة مني؟ ايه كثير. أنا بدي أجي، قلت أنا وحياة إيه الله يا مدام. بدك تعلقي على ال timbre، بدك تعلقي على فتحة التم. ايه أنا أكيد. ايه ما معقول. بس بدي اقول لكم شغلة، من وقت ما جيتوا الفوضى بالمطبخ. ليه؟ أنت منك ست؟ لا. أنا بتعرفي شو عملت قبل ما أجي؟ جليت. يا بنتي رح نعمل vocalises قبل الجمعة؟ مش عارفة شو العمل؟ طيب فيك بكره 9:30؟ طبعا اكيد، لانه ضروري لازم. ما بنشدوا لعبالنا، okay؟ بس ما تسكر الآه. ايه بس رخيتها، عرضتها، ولفظك مزبوط، بس مرخية. صباح الخير، اليوم اثنيناتكم. كيفك اليوم؟ منيح ابني؟ حكيت لك. لا رجعت لورا الآه عالزلعيم. وين لفظت المقلية؟ يلا. ما عليه بنجرب. ليك شو عملت؟ فوتها لجوا. عم ترجف، عم ايه؟ عم تلعب. fixe، بدي اياها fixe كمان مرة. Sorry. اهلا. مش اه بدي عيدها، ما عليه. لبرا. Très bien. ما تفزع إذا عدتها مرتين وثلاثة، بس نحن نرتاح. Très bien. اوعى تغير. فلتها للآن. الفصل الدفا تبع الماء سلمه للآ، هي ذاتها. حلو كتير. ليك ملا رنة، هيدا بكل صوتك بدها تكون. ليك شو مبسوط. شو بدك؟ هلا بننقل من التنور للباريتون، اسمعي هلا. ربنا يستر يا رب. بتعرف هديك المرة بس بال prime عطيت السول جنة العالم، قالوا اسم الله يلي بيسمع كل العالم. إيه، يلي بيسمع بيفكر انه اعطيت سي فوق وانت باريتون. شفت شو حلو؟ حلو. يلا افتح لي تمك. يا يا رب. برافو. لا فتت لجوا. يا بس ما تلقي الماء على حالك، خليها شقلة قدام. ركز منيح شو عم بيعمل. كمان. هيك، اجت الآه هيك. افتحها وما يهمك، بس لصوبي انا. يلا. يلا. علي هول بالاول بتنجح. مي برافو. ولا علي لي هول، بدي واحد وحده. إيه. مي. يلا. ابني، يلا. ابني، هيك، يلا. هيك، يلا. هيك. يلا. مي. يلا. مسكرة. لسه ما مقفولة. يلا. ما علي، ما علي. مي برافو. هلا بلش يفتحهم هالقد.